تدري مرات شنو اللي يغثك؟ مو يغثك حقيقة البشر، تدري انت اكو بشر سيئين، بس اللي يغثك انه انت افتهمت بهذا الشيء بوقت متأخر. الله، تنغث، تقول يا ريتني عرفتهم قبل هذا الوقت حتى لا اتورط ازيد. مو لو انا غلطان مرات، صدقني ابني، بس انت ما منتبه لنفسك. من اجي اقول لك تقول لي منغث اني. ليش منغث؟ تقول لي فلان هي تسوى. لا، انت مو منغث، انت تدري اكو بشر سيئين واكو بشر جيدين. انت مقهور على روحك، ليش اكتشفت هذا الشيء بوقت متأخر؟